الدرس 12. الشدة. همزة فتحة با شدة أب. با فتحة با أب. همزة فتحة با شدة أب. با كسرة بي أبي. همزة فتحة با شدة أب. با ضمة بو أب. همزة كسرة با شدة إب. با فتحة با إب. همزة كسرة با شدة إب. با كسرة بي إب. همزة كسرة با شدة إب. با ضمة بو إب. أب أبي أب. أبا أب أب. همزة كسرة با شدة إب. با فتحتين بن إبا. همزة كسرة با شدة إب. با كسرتين بن إب. همزة كسرة با شدة إب. با ضمتين بن إب. همزة ضمة با شدة أب. با فتحتين بن أبا. همزة ضمة با شدة أب. با كسرتين بن أب. همزة ضمة با شدة أب. با ضمتين بن أب. أت أتي أت إت إتي إت أت أتي أت أتن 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 إتن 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 أتن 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 أث أثي أث إث إثي إث أث أثي أث أثن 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 إثن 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 أثن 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 أج أجي أجو إج إجي إجو أج أجي أجو أجن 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 إجن إجن إجن.